ايه خيت ام محمود، ايه والله يا خيت فضحتنا الله فضحة. هي اخت العروس، هي صورنا خيت، نحن بالعرس كنا منا منتبهين، مصورة بالتليفون ومصورتني انا بالستناية وجوزي ما له خبر، والله ما يعرف ليطلقني. استنى عبالك بس اخسر بعطيك. انت اعطيني، صارلك ساعة عم تلعب، بقول المصحف بقول لماما. الو الله. والله يا جماعة ما بضربني يا زحف، والله يا الله لا تصير. الله يوفقك يا ابراس، خرب بطل اشتغل. بنتي يا حط الابيض لحال، ما تحطي مع شكون انت ولاك طالع صوتك انت وياه؟ الله ياخذكم الجار عندي فضحتوني. عمال كمبيوتر يا بلاي ستيشن خرب ما عم بيشتغل. ادق له للزلمه اسبه ولا انت تحكي معه؟ ايش رايك اجي اشفش حنكك يا قليل الترباي؟ بدك تسبه ولاك؟ مرحبا خاي، الله يعطيك العافيه. مو مركز الاحساء الاحسان ولا البلاي ستيشن؟ يا ابني نحن اخذنا من يومين عنكم بلاي ستيشن وهلا جيت عم بجربه وما عم بشتغل. لا يا ابني ما حدا لعب فيه بصلاتي وصيامي يا ابني، اليوم تنين وانا صايم قد امك ما بكذب، يعني اول تجربه والله. هاي ابني جنبي، خد احكي معه شوف شو شغله. يا عمو هذا اخوي ضياء ضرب البسكة قام خرب وكان شغال. يلا خاي ماشي ماشي، فار دمي والله على راسي، ما هي خبر لا تواخذني. بتكذبني يا ابن الحرام، عم بتكذبني، سويتني قد الخري قدامه. انا ما عم بقول له انه ما احنا ما فتحناه.